رث جديد الحبل من معبدي بعاقبة وأخلفت كل موعدي، وبانت ولم أحمد إليك نوالها، ولم ترج فينا ردة اليوم أو غدي. من الخفرات لا سقوطا خمارها إذا برزت، ولا خروج المقيد. وكل تباريح المحب لقيته، سوى أنني لم ألق حتفي بمرصدي، وأني لم أهلك خفاة ولم أمت خفاة، وكلا ظنه بي عودي. كأن حمول الحي إذ تلع الضحى بناصفة الشجناء عصبة مذودي، أو الأثأب العم المخرم سوقه بشابة لم يخبط ولم يتعضد. أعاذلة مهلا بعض لومك واقصدي، وإن كان علم الغيب عندك فارشدي. أعاذلتي كل امرئ وابن أمه متاع كزاد الراكب المتزود. أعاذلة إن الرزء في مثل خالد، ولا رزء فيما أهلك المرء عن يدي. وقلت لعارض وأصحاب عارض ورهط بني السوداء والقوم شهدي، علانية ظنوا بألفي مدجج سراتهم في الفارسي المسرد. وقلت لهم إن الأحاليف أصبحت مطنبة بين الستار فتهمدي، فما فتئوا حتى رأوها مغيرة كرجل الدبا في كل ربع وفدفد. ولما رأيت الخيل قبلا كأنها جراد يباري وجهة الريح مغتدي، أمرتهم أمري بمنعرج اللوى، فلم يستبينوا النصح إلا ضحى الغد. فلما عصوني كنت منهم، وقد أرى غوايتهم وأنني غير مهتدي. وهل أنا إلا من غزية إن غوت غويت، وإن ترشد غزية أرشدي. دعاني أخي والخيل بيني وبينه، فلما دعاني لم يجدني بقعددي. أخي أرضعتني أمه بلبانها، بثدي صفاء بيننا لم يجدد. فجئت إليه والرماح تنوشه كوقع الصياص في النسيج الممدد. وكنت كذات البو ريعت فأقبلت إلى جلد من مسك سقب مقدد، فطاعنت عنه الخيل حتى تكشفت، وحتى علاني قاتم اللون أسود. فما رمت حتى خرقتني رماحهم، وغودرت أكبو في القنا المتقصد. قتال امرئ آسى أخاه بنفسه، ويعلم أن المرء غير مخلد. تنادوا فقالوا أردت الريح فارسا، فقلت عبد الله ذلكم الردي. فإن يك عبد الله خلى مكانه، فما كان وقافا ولا طائش اليد، ولا برما إذا الرياح تناوحت برطب العضاه والهشيم المعضد، وتخرج منه صرة القوم جرأة، وطول السرى دري عضب
مهندي، كميش الإزار خارج نصف ساقه، صبور على العزاء طلاع أنجدي. قليل تشكيه المصيبات، حافظ من اليوم أعقاب الأحاديث في غدي. صبا ما صبا حتى على الشيب رأسه، فلما علاه قال للباطل ابعدي. تراه خميص البطن والزاد حاضر، عتيد ويغدو في القميص المقدد. وإن مسه الإقواء والجهد زاده سماحا وإتلافا لما كان في اليد. إذا هبط الأرض الفضاء تزينت لرؤيته كالمأتم المتبدد. فلا يبعدنك الله حيا وميتا، ومن يعله ركن من الأرض يبعد. رئيس حروب لا يزال ربيئة، مشيحا على محقوق في الصلب ملبد. وكم غارة بالليل واليوم قبله تداركتها يوما بسيد عمرد. سليم الشظى عبل الشوى شنج النسى طويل القرى نهد أسيل المقلد. يفوت طويل القوم عقد عذاره منيف كجذع النخلة المتجرد. وكنت كأني واثق بمصدر يمشي بأكناف الجبيل فثهمدي. له كل من يلقى من القوم واحد، وإن يلقى مثنى القوم يفرح ويزدد. وهون وجدي أنني لم أقل له كذبت، ولم أبخل بما ملكت يدي. فإن تعقب الأيام والدهر تعلم بني قارب أن غضاب بمعبدي.